So back to our green project of the year. Since I did the introduction, I'm not going to do it again. So I call upon Live, Love, Recycle. بخصوص الزبالة، حل ليف لاف بيروت إعادة التدوير بكبسة زر. كيف؟ أبليكيشن ليف لاف ريسايكل. نفرز الزبالة بكيسين، كيس للريسايكلبلز وكيس للنون ريسايكلبلز. من خلال الأبليكيشن نطلب دراج بيجي بحوالي 20 دقيقة على بيروت، بياخد الكيس من البيت على معمل الفرز وإعادة التدوير ببلاش. مشروع صار له 3 سنين عم يتحضر. مرنا 400 شخص من دون وظيفة على سواقة الدراجة الكهربائية وقوانين السير وحسن التعامل مع العالم. وفكرنا بكل شيء حتى بالأكل. قمنا بتدريب 20 امرأة على الطبخ بشكل سليم ليحضروا أكل للدراجين. بالمعمل دربوا على الفرز وصاروا حاضرين يلبوا طلباتكم. مبروك. Very good job.